Bon، السلام عليكم خوتنا. اليوم غادي ندير واحد الفيديو les camemberts واحد اخر. راكم تعرفوه هذاك الطهاري في الطليان، راك تهضر وراك تقول لهم la Grande Poste في الجزائر، شكون غادي يخرجوا؟ ها شكون غادي يخرجوا؟ رانا هنا غادي نخرجوكم حنا le 18 هنايا، غادي نخرجوكم باذن الله ونزيد ندير لكم كيما 19 مارس. راك تسمع الطهاري انت وجماعتك، ها راك تعرف في الرئيس وعمي شقر، هذوك الرجال عليك يا الشكام، تسمع تشيات numéro 1. اروح انت la Grande Poste، اروح خرج الغاشي تاعك في Alger، اروح خرجهم لا في وهران، غير وهران، غير ساهه وهران، وهران ما كان والو خويا. La Grande Poste راك تهضر عليها انت، روح انت خرجهم انت. هذاك الحمار اللي راك تعيط له بالاسماوات تاع الرجال، انت هو الحمار يا الشكام يا الرخيص، راك تسمع. ارض دراهم الدولة اللي خونتم وروحت، من بعد هضر على الرئيس وهضر على هذيك، راك تسمع. هذه اللي غادي نقولها لك المنافق. صح la Grande Poste le 18 لا le 24، دبروا la date وين. حنا le 18 ان شاء الله رانا هنا بالقوة خويا. هذه اللي تقولها نقولها لك ونقولها لك نعاودها لك، راك تسمع يا الميكي. انت خاين الوطن وتقعد خاين الوطن هنايا، انت ما تشرفش l'Algérie، لا انت لا عبدو صبار لا بن عطية لا هشام عيبود الرقاصه لا وليد كبير تاع وجده لا زيطوط وخوته، راك تسمع المنافق. ارواحوا سنناصر، اش نقول لهم باش الدولة عسكرية تغلب تا l'armée في l'Algérie، impossible كاع impossible، راك تسمع. راه نقي روحك شوية كاع العام واقف مع الحمير تماك يا واحد القوطي، راك تسمع. والدولة عسكرية، وزيد نقولها لك باذن الله، ها زيد نقولها لك، انا ماشي كيفكم، انا كي ندير فيديو تاك على روحي يا الميكي، راك تسمع. هذه اللي غادي نقولها لك طهاري، le 18 جيب اخباركم، وان شاء الله نطلب كاع الشعب الجالية هنايا le 18 ان شاء الله خرجه هذه contre الخونة اللي بغا يفرقوا البلاد على زوج. والدولة عسكرية عمي شنقريحه تهلا في الجيش با، تهلا وشري سلاح، هذا contre عليه هذاك البعر هذاك تاع l'Algérie خويا.